تعالوا افرجيكم بدائل ارخص من SHEIN اللي هن من ماركة SHEGLAM نفسها ومش مزيف ومش تقليد. رح ابلش في اول بديل، بديل ال skin enhancer من Makeup by Mario، هذا ال Silk Haze cream bronzer. الفورمولا تاعته مش بالضبط cream bronzer اللي هو pigmenty، هو بيجي شوي طبيعي اكثر وخفيف مثل ال skin enhancer من Makeup by Mario اللي هو كمان مش بالضرورة فيه pigment قوي. حكيت لكم من قبل انه البلاشر السائل عندهم زي البلاشر السائل من Rare Beauty. اليوم رح افرجيكم بديل ثاني، هذا ال Glow Cushion Blush من MAC وهذا ال Cheeky Color Jam من SHEGLAM. اول اشي هن نفس الملمس تاع المعجونه، نفس الملمس نفس المعجونه. البلاشرات تاعون MAC بنفع تحطوهن تحت ال powder وبنفع فوق ال powder، تاعون SHEGLAM نفس الشي. لقيت بديل لنفس اللون ولا أنا غلطانة؟ البديل الثالث هو ل concealer NARS، ال Soft Matte Complete Concealer cream concealer من SHEGLAM. أنا جبت درجة أفتح بس الفورمولا نفس الشي. بدي أدمج هون SHEGLAM، سهلين للدمج، تغطية كاملة، بجننوا. لما تحطوهن على الوجه بتحسوهن إنه نفس الفورمولا. شايفين محلاه؟ البديل اللي بعده لبلاشر ديور، خاصة درجة 001. هذا تاع SHEGLAM، ليكم أحلى لونه، كثير nice. وهذا بلاشر ديور، ممكن بلاشر ديور يكون افتح بنتفه بس مش كثير واضح. اخر بديل، مع اني حكيت من قبل، جلوسات Tarte، عندي تقريبا كل الالوان. تاعون SHEGLAM نفس الشي وتاعون SHEGLAM نفس الشي، الفرق انه تاعون Tarte بنفخوا، بس من ناحية فورمولا نفس الشي هني. وهذا هو، اذا بدكم نعمل فيديو كمان جزء اكتبوا لي لانه عندي بعد ملان.